السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم الفيديو. انت شنو جاي هنا؟ والله عقاب عليك الا تروح هناك. ها يلا خلي يقتلوك ذولي، ذن وحوش، خلي يقتلنك. ما يبقى هنا انا طير هسه. ذول الرماديات خطيه، ذن الرماديات جبتني هنا. بعدين يمكن كنت ذاك ذيك ما يخليهن. ايه شلون راح اعاقبك عقاب. المهم هذين هنا التور، راح اجيب بعد تور يعني ماديات. هنا زواجل مفتوحات، بعد اسويها، اذا اسويها عن والديك. يلا تعال، يلا ابغى نسل، يا الله ابغى النسل مالته. يا عقل يا عقل نسل، انت عقل ولك تبيتي مع عقلان. اعقل اعقل، عاشد وياه بابا. تراني انا مخبل يعني، حد عقلي ويا عقلي طير. طيركم يوهن شوي نفرفرهن. هنا يصعد هذا كشكن، كشكن شنو؟ كشكن كشة واحدة. يروح الله وياه وايد كشة ولا شي يروح عنه. يمكن جلدات، والله روحت 4 جلدات انا يعني هنا بقدهن. بعدين نروح نكلم بالهزيمة. يروح عندي قلبان هناك، قلبان هناك، روحان لا تجين، قلبان هناك قلبان. إذا تشوفوهن يعني من هنا. لقيتوهن؟ إذا جن. ناس طاقين هناك، راح باعوا ناس راح من هناك. النياشين كلهم راح من هناك. انا ايش اجني؟ خلي ترى هنا، خلي جايبينهن. ايش عندنا ناقص؟ والله عندنا خير من الله ناقص. عندنا ناقص بال19 زواج راح نهزمن. خلنا ننزل ذني. نعم راح ذني، يلا عاد ذني جن ذني راح. انا انت فاتن اهلا. هذا يجي انا زواجي قلن قلن. اول ما طارنا هواي هسه قلن. راح لازم نصن. انا عندي هنا يعني تقريبا كم زاجل، ذيك المكسور رجلها، ذين اثنين، وهاي وحدة بيضة. كم بيضة؟ بيضة، بيضة وحدة. اذب ثاني ونشيلها. لا خليش مرة نطير. بس كون ما يطير يعني. والله طار. ما طار. انت تطير بس تشيك عليه. اخوان دائما الزاجل المخلف، من الطائرة فصل الصبح ترجع تريد الطائرة، يعني مثل هسه 12 بالوحدة جني رجعن، كيف جني 12 بالوحدة. هاي الطائرة فد 10 دقايق هيجي وقبل تلعب له تنزله شمر له. هذا نجال واحد من الكبار. أنا مشيني عندي طير لا يسعد، يظل بفصله، أنت بعد ظل يمك تنزله تعوفه بالسطح. أنا طيوري ما متعلمة على البرج، يظل بالسطح. وهذا الزاجل يا اخوان، وكل من يجي يقول لك يعني يعيد هسه هذا الفيديو يعجبه هذا المنظر مال الشرقة والهاي والالوان، يروح يجيب له زواج الالوان. ممكن خليه اوقفهن يا اخوان. ترى يعني من اسمه زاجل، وزاجل لا تقول هذا الزاجي مثل التار والاحمر، انقش والله. هذا تتعب له لا يتلاشى، لا يعني سوالف هواي. هو باوع ليلة خلق يصير سهل عليه، والماله خلق يعني ما يتحمل، ما يتحمل تشر. ثاني ذني خل اشوفكم هناك. هاي الشرقة طلع منها بس 11 كبار، والباقي هاي الباقي كلهن دشرتن. تعال شيء، تعال تعال، بيك ما بيك مخلوط ولا خبط. دشرتن 3 اشهر، عدل 3 اشهر. غريب او دارسيني شمشي تي تم تجيب سعر. الفكرة هذا يعني من اقول اشبك عيني شكو، من اقول انزله واصيده وابيعه، هذا ترى الطير مال الحرب يعني مو غريب على المنطقة. هذا الاسود. يا اخوان انتوا ايش تردون بعد؟ يعني اكل هاي المطيار ايش تردون بعد؟ عندنا ذني. ما خصها بعد ما نريد. هون قافل على المزاجل، قافل على 100 زاجة اسوي. هسه هنا 2، 2 4 5 7 8 10 12 14 15 15 زاجل. الله يوفقنا بيهن ووقفنا فد 10 12 زاجل. خلي يروحن 3، يروحن 5، ما يخالف ما يخالف. هون هاي الخانات انا ادري بيكن انتن اضايقتن. بيشن ضايقتن هاي فخانة وعقراقل. شو اسوي لهم بعد؟ بيما نخليهن. تعالن تعالن حاول. هذا خليه من هنا وقت العشاء. يا اخوان صورناكم الخانات، الخانتين، وصورناكم اللي طير من طارن. وهسه ما ادري قبل نزلن، يعني شمرت ما ادري قبل قدامكم. هاي طلع بالداير. انا غريب، انا اطويرني دافني وياهن. ايه كوني نزل، يعني نزل غريب. وينه هذا؟ هذا الطير. اخوان يا اخوان خلي ظلوا يعني نقطع عنا الجا، ظلوا يعني اخوان. قام عني نزلن. والغريب طلع، الا طلع يلا نزلن. هم صار بيكم هاي تصير تخبث عليك؟ يا عيني انت تفت فوق طيب جربه انت. والله كل طير زاجل هو الاحمر معروف بالداير، يعني مو الهزيمه. زاجل اللي الاحمر مال خباثه، يعني اول شي هو بالداير، ثاني شي هو زاجل عظم زاجل بس احمر، فمن يطوب يفلش. انت هذا ايش تستفاد منه؟ هذن هاك الخلق ايش تستفاد منهن؟ طارن يروحن، عشان هذن لو داق عليهن كان سوى دقيت عليهن شويه راح لهناك ردن هزمن، ما مرتين هزمن. نزلن هذا نزال لو شي نعم ما طلع نزال. يلا هاي عصاتي. الله هاي طيو انزل انزل والله تقدر. نعلى عليه طلع انهزم.